وتيناس ومخزن ابو. الحرامية الحرامية اللصوص في ولاية اكادير جاو هاد السيد براكه كيفاش والسفاره والسفاره. الصفيح لحد الان ما داروا فيه والو. كاينين هاد الديور الصفيح، دور الصفيح ديال اكادير ديال اكادير، وسببهم كاملين هو جمال انوار، هو اللي كان مشرف على العملية. وهاد السيمانه اللي دازت راه حطينا الملفات ديالهم في الديوان الملكي، حطيناهم في وزارة الداخلية، وزارة الاسكان والعمران، وكل شيء ساكت فمو. حتى دوك الناس ديال اللي راه مشبوه. الا سدوا راه ما نسدوا حنا راه ما غنسكتوش، حنا ما سادينش منا الظلم هذا. وعندنا التهديد عليه، كلشي مازال تهديد عليه. انا نسكت ونوصل هادشي للملك خصو يسمعو. الشفاره كثروا في هاد البلاد، راه حشومه وعيب عليكم هادشي اللي ديروا، عيب عليك يا انور هادشي اللي ديروا. انا نشهد عليك الدنيا والاخرة، طلع عند الله عليكم. لا شو مشكل، خرج يهضر صافي.